السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم toujours في القناة. اليوم عندنا لعبة Forza Horizon 5. مشاهدينا، أول شيء لا تنسوا الاشتراك في القناة وتشغيل الجرس ليصلكم أقوى فيديوهاتنا في قادم الأوقات، ووضع إعجاب للفيديو إن أعجبكم إن شاء الله. اليوم جبت لكم الطاكسي هذه. اليوم جربوا اليوميات الطاكسيور الجزائري، كما راكم تشوفوا matricule عنابة والولاية عنابة شبيبة. Let's go شبيبة، نشوفوا السيارة كيفاش دايرة هذه. Mais مليحة، تبان معدلة مليح شبيبة، c'est bon. كيفاش تبان لكم نتوما يا درا؟ هادو هما دوك الطاكسيات هادو تاع المشاكل، دوك اللي شغل ديروا المشاكل في الطريق. كل يوم تلقى، مش كل يوم تقريبا، mais كل خطره تلقاهم دايرين accident منا. ربي يهدينا ويهدي الاخر، يهدي جميع الامة المسلمة. Let's go الشبيبة، درك نديرو marche arrière، نشوفو شكون اللي راه عندنا في l'arrière. ما كان حتى واحد، ونخرجوا هكذا باش نهزو الناس معانا من المدينة هذه، نهزوهم من المدينة الثانية. Ça y est شبيبة، mais دوك نجربو. كاين زوج تاع les طاكسيات، نجربو واش نجرب. كاينين زوج تاع les طاكسيات، نجربو هذه وواحدة اخرى. C'est bon شبيبة، كاينين زوج تاع طوموبيلات شغل فيهم طاكسي، فيهم خدموا بهم طاكسي. او لا، قلت لكم هاد الطاكسيات تاع مشاكل هذا، باش تعرفوني بلي راني sérieux وراني صح. ها تاع مشاكل الطاكسيات هادو. دوك ندورو في المدينة هذه، نشوفو كاش ناس ولا نهزوهم معانا. C'est bon، نهزوهم نوصلوهم للمدينة الثانية. مين نقدروا ندخلو من هيه ولا بعدنا normalement؟ ولا نقدروا ندخلو، كاينش ناس نهزوهم معانا ندوهم للمدينة الثانية، ومن بعديك نجربوا السيارة الاخرى. من بعديك تا شكون هذه من بعديك؟ من بعديك. اوه شوف شوف، راني ننسى الطريق. عندي راني في على بالكم شحال déjà راني ضربت وقيله 3 jours ما درتش فيديو هكذا، صح ولا لا؟ درت 3 jours ما درتش فيديو، زيد شغل راني نجرب في Assetto Corsa، شغل راني نلعب في Assetto Corsa بزاف اكثر من الاخر، اكثر من Forza. على بيها راني ننسى، شغل نلقى روحي هربت هكذا وهكذا. Parce que كي تكون تصوب في Assetto ماشي كيما كي تكون تصوب في Forza، فرق كبير شبيبة. دوك نجرب لكم بين الاخر، بين الاصوات تاع السيارات في Forza وفي Assetto Corsa، وانتم تقارنوا قولوا لي يا درا شكون اللي مليحة، شكون الصوت اللي مليح، يا تاع Assetto ولا تاع Forza. انا ما نعطيكمش رايي، الراي تاعي وين تنمدو، نمدو نهار، شو سمعوا الراي تاعي وين تنمدو، نمدو نهار اللي ندير لكم الفيديو هذا، نقول لكم شكون خير، parce que على بالي هنا كاين اللي يعرف شكون خير، mais بصح نهار الاخر نقول لكم شكون خير، يا تاع Assetto ولا الاخر. C'est bon شبيبة، ندير لكم فيديو على الاصوات كيما هكذا، ولا همام على الجرافيك، ولا قولوا لي شكون خير. C'est bon شبيبة، Let's go دركا قلعنا بالطاكسي هذه، خرجنا من وسط البلاد. ان شاء الله ما يكونوش كاينين مخالفات، parce que الطاكسي هذه تاع les accidents، هذه ماشي نتاع تسوق بها عادي، ولا تاع les accidents هذه. ندورو à gauche، ها المطار ها هو هنا. ربما كنا ندخلو للمطار، بالك يجي كاين شو ناس من المطار نهزوهم معانا، mais بصح معليش. Mais هادي راه بغا يحطوها في ال saison، اللي ما عندوش طوموبيل هادي ولا c'est bon حطوها ولا لا لا مازال حطوها normalement. شوف الخطرة الاولى لعبنا على الفورد هذيك هكذا، لعبنا على الفورد، والخطره الزوجة، الخطرة الزوجة فورد ياك، mais والله نسيت. Normalement هادي المهم راه بغا يحطوها في ال saison الجاي، و normalement دير 16 مليون في Forza، دير 16 مليون normalement. اللي ما عندوش ما ينساش يلعب ال saison الجاي باش يربح السيارة هذه، بالك يبغي يلعب عليها، بالك يبغي يجربها في طاكسي منها، فهمتوا؟ بالك يبغي يدير skin هذا تاع طاكسي ولا ويديروها في ال saison الجاي، normalement في ال saison الجاي. وغاليه، بالك يلعب بها نهار يومين، يجرب بها طاكسي ولا ويبيعها. فهمتوا الشبيبة؟ Let's go شبيبة. Mais بصح تجري ماشي عادمه ولا. او دخلنا بها النفق هذا. Wow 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 wow. لا لا داك شيتو ال bot ها. بصح شفتو ال frein كيفاش ما كانوش يبانو مع الضوء تاع الاخر، مع الضوء تاع الخرجه من النفق ما كانوش يبانو لي. لا او لاباس فيها الطرطيق، الطرطق فيها شوي anti-lag، ريحه anti-lag زعما ماشي شوي anti-lag، غير الريحة تاع ال anti-lag. هاوليك كيما كنتي خارج ما يبان والو. هيا لاباس ما كان والو لقدام. هاوليك الارقاطات هادو، هاد الوطا هادو تاع هاد القدام هادو كثرين هنا في Forza، خيرات ربي. نزيد نقيسو quatrième. هاوليك حبيبنا من الخارج هاوليك. ليه فين كاين من التحت؟ ليه شفت الناس ها هو زلزال كاين واحد من التحت. ما فهمتش واش راه كاين من تما لتحت، ما فهمتش. Let's go الشبيبة. Cinquième. ورا demandé sixième وجاي virage. الطوموبيل هادي تجيب ليك العيد عادي، تغويك على بالك، تغويك تخليك تجري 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 حتى تلقى روحك ضرب في شجرة ولا رحت طحت من كرش الاخر، من كان جبل. Mais راني نخمم شبيبة نجيب face cam. Wow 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 wow. شفتو كيفاش جبدت بيا في ال virage. ايه شبيبة راني نخمم نجيب face cam. عرفكم على نفسي. نفسي بدني روحي مالي لتعيش حرا. العسكر، عسكر حبيبي العسكر. La vitesse دركا. او كنت ديتها l'autoroute، كنت ديتها l'autoroute قوة صح ولا لا شبيبة؟ ايه بصح مانيش نصب ليكم باش ندير فيديوهات في l'autoroute بزاف. هاوليك هاوليك داك كي تغويك تقعد غير تجري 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 حتى تلقى روحك خارج على الطريق ضرب في شجرة. او مانيش حاب ندريفتي يا خو، مانيش حاب ندريفتي يا خو، مانيش حاب ندريفتي. يو اجبد اجبد اجبد. سمعتوه كيفاش، سمعتوه كيفاش. او عطوني النجمة كاع هذاك شوي دريفت عليه نجمه. او شفتوا باش تعرفوني بلي ما كندريفتيش، ما ندريفتيش انايا. لا ان شاء الله دوك نتعلم ال drift ان شاء الله، دوك نديرو كاش عفسه ولا نتعلمو ال drift، نبدا ندير فيديوهات تاع drift. او طاكسي هذيك ولا كيفاه فاتت؟ المهم طاكسي هذيك شبيبة هي شتا بالصفر وفوقها هذيك البلاكه تاع طاكسي normalement هكذا. Mais دوك نوصلو هنايا نجربو الطاكسي الاخرى، نوصلو للمدينة هذه اللي حدا ال festival هذا الازرق normalement، ال festival الازرق هذا اللي هنايا. او بلاصة شابه، wow wow بلاصة شابه هذه هنايا. شفتوها كيفاش تغوي بيك، تلقى روحك جيب العيد normal. من هاد الجهة فيها جرافيك قوية مليحة صح ولا لا شبيبة؟ جرافيك منها تستمتع بها. هاك حبيبنا راه جاي la vitesse. او شوف البحر منه، شوف كي راه يبان زرق، شوف. وتاع التبحيره عاد سخانه. وتعرف ترى نقول لك شوف، الصوت الاول في البحر سخانه كاع هذيك نتاع الاخر تاع كاع الصيف تمشي منك. مني بدات السخانه كاع تمشي منك ديك السخانه. هاولي خويا خويا، شفتوهم هاد الوطن القدام هادو كثيرين هنايا. mais درك هادوك نجربو السيارة الأخرى، نوصلوها سيارة أخرى هذيك المدينة الكبيرة. وين نسيري؟ اصبر نشوف بلاصة نسيري فيها. اصبر نسيري غير هنا. هادي نشوفو دركا الطاكسي هذيك تاع الاخر تاع وهران، نشوفوها بالله. راه هنا هنا هنا، زيد روح منا روح منا. هاوليك هي، شفتوها؟ اوه ايه فولفو. بغيت تبان نقول لكم يا قلت لكم فولفو. ايه فولفو هي هذيك، هي سميتها، المهم ما نعرفش سميتها الشبيبه. المهم في الفولفو في الجود، المهم في الفولفو. جربوها على بركة الله. هذه هي طاكسي هذه تاع matricule 31 وهران 2002 كيما راكم تشوفوا. هذيك هي ليك منا في الباب تاعها تاع طاكسي وهران، الولاية وهران 31. اي عندها سويقرات في ال phare تاعها. او خويا قوة مالا، نكتشفوها من الداخل. او شنو ندير شنو ندير؟ اصبر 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 اودي، نتالف بين les boutons على بالكم. mais من الداخل لاباس زعما مليحة، mais من الداخل لاباس مليحة الشبيبة. نخرجوا الكاميرا برا. mais هذيك كاع ما سقناش بها من الداخل. ها معليش شبيب. اوه سمعوا الصوت، سمعوا الصوت كيف حنين، سمعوا. هي شبيبة نفس الصوت هذوك تاع الطاكسيات كيما هكا، صح ولا لا؟ طاكسي قديمة هذه. ها ارواح شو نضربو جولة هنايا، نديرو جولة هنا خفيفة. وحبيبنا كيفاه نديرو جولة هنايا خفيفة وندخل نمشيو للمدينة هذيك. c'est bon شبيبة. او ضرب ال poteau هذاك. نديرو هنا جولة خفيفة، من تما كنخرجو للمدينة هذيك. c'est bon. او الطريق على الطول، قريب ندور غير هنايا. هذه هي يومية الطاكسي الجزائري، يقعد يدور في الخشيش هادوك، يقعد يدور في الأماكن الصغيرة، ما يخلي حتى بلاصة. المهم فهمتوا؟ لو كان يلقى على بالكم واش لو كان يلقى، لو كان يلقى tuyau تاع ما يدخل منه، يحوس بالك يلقى شي واحد يركبو ولا. المهم الخبزة هذيك هي، ربي يعاونهم. من طريق راني نيشان ولا لا؟ ايه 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 راني نيشان. هذه كاين في الطول تحت من هيه. دخلوا منا، صح فيها صوت شباب. ها ماشي نقولوا صوتها عيان ولا، والله غير صوتها شباب. هيا هيا يا بنادم، هيا زيد في la vitesse اخويا زيد. ايه صوتها حنين. ها هاك من داخل هذا، ما من داخل الصوت تاعها شباب، والله ما من داخل الصوت تاعها شباب. هاوليك كل من داخل شغل متواضعة، تحسها متواضعة من داخل. اوه شوف راه جاية الطوموبيل من القدام. ايه الطاكسيات هادو كاع فيهم فولاتهم خفاف، ها ماشي كيما الطوموبيلات الاخرين منا تحس بهم ال volant ثقيلة شوية. ولا هاديك راني سوقها من الداخل بالك. اصبر شوف من برا. باش نبداو نضربوا الحساب كيما هكذا من برا. او من برا راني ندور بكري على البكري. mais مليحة يا ترى عجبتكم؟ شكون اللي خير، الاولى ولا الزوجة في طاكسي؟ على بالي تعجبكم هذه الزوجة parce que surtout دوك الكبار هادو يحبوا القديم. اسمع اسمع الرنه، اسمع اسمع يا حبيبي الرنه، اسمع. تقول نحل راني مركبة في الشاطو، تقول نحل راه في الشاط ما على بالك. اوه شحال نكرهو هذا كي يبدا يحسب. اصبر يا ربي ما يحسبش مزية. عندنا شبيبة من جديد. اسف على انقطاع parce que كان يدقوا عليا، كانوا محتاجيني. هاني رجعت لكم شبيبة. let's go شبيبة، نشوفوا رانا بالك كان جي كاش طوموبيل، كلشي ما كان والو في الخلف. let's go بسم الله. اطلق première وروح اخرج. وين كنا الشبيبة؟ نسيت كاع وين كنا. المهم كنت نهضر برك، ماشي كنت نهضر برك. إيه كي دخلوا شغل كلشي تبدل، نسيت حتى فاش كنت نهضر. يا درا رنا يا درا، اجبد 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 حبيبي اجبد. ايه دوك ندخلوا بها للمدينة. هذه هي الطريق تاع المدينة. ايه normalement ال virage الاول ندورو منه à gauche. ايه à gauche normalement ندورو à gauche نهبطو لتحت normalement هكذا. deuxième هي demandée deuxième، نسيتها على بالك. شوف في ال map كيف ندور باش نشوف واش راني نيشان ولا راني غلط. ايوا حبيبنا دار منا. وراه رايح البوت هذا، حتى وراه رايح المدينة. ها تقول كم في البحر. ها تهضر الجرافيك هنايا قوة، تبان مليحة الجرافيك في البلاصة منا. انا اي شبيبة على بالك نبغي الجرافيك، نبغي اللي يقيم لي فيهم الجرافيك منا، نبغي. mais راني نجيب لكم واحد les jeux ان شاء الله، دوك ندير لكم عليهم فيديوهات. راني غير ريقل فيهم برك، même هما فيهم الجرافيك قوة. ان شاء الله يعجبكم الفيديو هذا. مشاهدينا ما تنسوش الاشتراك في القناة، واللي مشي مشترك في القناة يشترك في القناة، واللي يشوف الفيديو يضغط على زر الاعجاب. فهمتوا شبيبة؟ شفت الفيديو هذا اضغط cliquer على زر الاعجاب برك، ماك رايح تخسر والو حبيبي، ولا ما تخسر والو. ولد بلادك دعمو كيما هكذا منا. ونتحي كل الوطن العربي اللي تبعونا من برا الجزائر، ربي يحفظكم. على بالي كاينين الناس من برا الجزائر كيتبعونا، كاينين مغاربة، كاين من العراق، كاين من السعودية منا، ربي يحفظكم. سمحوا لي كيما نقولوا كانش مدن ما ذكرناهمش. اوه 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 لا مدن لا ايه كانش بلدان ما ذكرناهمش، يسمحوا لي شبيبة. معناها هذاك ال virage هذاك اللي درتو منا غير شكله، parce que عاود وليت في نفس الطريق اللي كنت نتمشى فيها. تحسها drift يا دوك نشوفو من بعد نضرب بها كاش virage، نشوفو واش drifté ولا لا. هاوليك ايوا منا الدورة تاع المدينة هذه منا. ايه ايه منا الدورة تاع المدينة. mais اللي شبيبة اللي حاب يلعب معايا ولا مرحبا بكم، كانش الاخر ولا اللي حاب يلعب مرحبا به، c'est bon شبيبة. احنا المدينة كيما راكم تشوفوا. او راه جاي بوت. هذه هي المدينة كيما راكم تشوفوا. ندورو قبل البوت، ندورو قبلو. والله شوفوا ايوا ربي شدت. معليش معليش شبيبة، تجي في الاخر كيف يقول ايه، كيفاش يقول لك كي دير زعما حاجة مليحة منا، زعما نقول لك درت حاجة مليحة، يقول لك خصك باش تقلع بها العين ولا ايه باش تقلع بها العين، دير حاجة ماشي مليحة باش تقلع العين على روحك، فهمتوا؟ mais حصلها في العين وخلاص. هذه هي، دخلنا للمدينة نجيبوها طول وخلاص. هذه هي وسط المدينة، هذا هو الوسط تاع المدينة الشبيبة اللي ما يعرفش وسط المدينة، هذا هو هنايا. وراه كاين الجرس هذا. اوك تقريبا نهبط لتحت، مزيان ما هبطش parce que نكرهو هذاك النفاق، نحبوش. او المطر راه يطيح، المطر يا حبيبي المطر. اقدر اني طالع الفوق normalement. ايوا نجم ندور، صبرت ندور غير هنا. او لا، هذا هو الشيء اللي ما نبغيش يا اخو، كي تجي تشوف هذا النفق هذا. ما نحبوش والله ما نحبو، parce que مظلم مغموم هكذا. هذاك هو النفق هكذاك داير d'origine هكذاك، ما نحبوش انا، ما فهمتش علاش ما كنحبوش. نهبطو من تحت. صح يا درا، او ما شفناش شنو، او واش دارت، رجعتها ال roue. عبالكم خصني البطونه هادي نحيها، هادي تاع ترجع ال roue من الاخر، راني ننساها. ها واش كتبغي ندير، كتبغي نشوف من الداخل ولا خصني ديزاكتيفيها؟ فهمتوا؟ خصني نديزاكتيفيها على بالكم، parce que كاينه منين نديزاكتيفيها من ال paramètres تقدر، parce que كنت نديزاكتيفيها واحد الخطرة، اي كنت نلعب واحد ال course، شغل واحد ال course كان فيه واحد البلاصة كنت نصدم فيها هكذا، هي كان ضروري عليا نعاود نرجع l'arrière كيما هكذا. mais هنا نديرو stop شبيبة، كثير نعاود نكليكي عليها ترجعني ال roue. هاوليك بلاصة stop هنايا، هاوليك حبيبنا راه دخلها رقصه في الشباب. يضرب الجرافيك، يضرب كيف راه تبان منا. هذه هي شبيبة، وصلنا الى نهاية الفيديو. ما تنسوش الاشتراك في القناة وتشغيل الجرس ليصلكم اقوى فيديوهاتنا، واللي مش مشترك في القناة يشترك في القناة. السلام عليكم.